مي كانت كتربطني مع الطار ديال الزبل باش نجاو صحاب الليل. سمعت تقرقيب النور. انا من غير مي والراجل اللي ولدتني معاه حتى واحد ما عارفني في عائلته موش زيوده ولا كاينه في هاد الدنيا. حياتي كلها كانت كذوب، وبابا وماما ماشي هما الحقيقيين. حقدت، انا حقدت. انا با ما بغانيش واخا ما عمره عرفني، واصلا لاش غادي نقول ليه با وانا ما تنعرفوش. كلشي كيقول لي ولد الحرام، واخا اللي ما كيقولوهاش انا كنشوفها في عينيهم. انا اللي كيشوفني كيبغي يستغني.